وهذه لازم نخدمها. هذه تجيب لك الخير. تجيب الخير كبير هذه. هذه كون ضرب كاش براكه تقول لك شكون هو يدير لك الماساج. يا ودي ضربت بها واحد العجوز. شوف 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 الدراهم اللي ما يكذبوش يجريك. صاحبي بسياسة هذه، المهم بسايس. بسايس صاحبي. الدراهم ما يكذبوش شريكي يا. ما يكذبوش يا خو. هذه تفوت مليار و820. هذه شوف ال compteur تاعها واحد 240 max. هذه 240. انا نقول لك 240. ميزي معايا تخاطر. ميزي معاك للصباح l'accessoire تاعها. بالك تعاود تولي. اصبر. معايا. les chaque-mots تاعها 4 مدرحين. تخاطر معايا. نتخاطر معاك فيها chaque فيها chaque-mot واحد يمشي. او طوموبيل ماهيش البيع. حبيت شكون سقساك؟ حبيت سقساك شكون هضر معاك؟ حنا نحكوا بيناتنا، انت واش دخلك؟ بعثني قصديره نحوس على لوتشي. شكون لوتشي فيها؟ لوتشي جيطان. جوطنا جوطنا فلسفة كبيرة حبيبي، وانت جاب لي ربي بلاصتك ماشي كاع هنا، فهمت؟ شحال كاين لوتشي؟ اعطيني مفاتيح ونقول لك شكون. قرا الفاتحة، ديري فاتحة شباك. عيني نسرقك نسرقك بيك بالطوموبيل تاعك. لا صح. Ça va. با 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 الخو 280 في ال compteur. ايوا انت قبيلة قلت 260. عاود انت قبيلة قلت 260. وين ارمانو سقسي شحال قلت له انا؟ ما قلتلوش 280. قال 260 ولا ما قالش؟ ما عنديش الوقت. شوفونا لوتشي. لوتشي روجي ولا الكحل ولا الفقطاس؟ لوتشي اللي يحكم فيكم معنا. انا قلت لك هذا جاي يصير بينا المشاكل شريكي. صاحبي انا ما عندناش الخلع، مشاكل احنا نصنعوها، ما عندناش اللي يدير لنا المشاكل. اسمع نشوف فاتحي خلينا نروح. وين تروح؟ ماشي كنت تحوس على اللوتشي. ديروا فاتح وراك فاتح. تباني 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 تقولش علينا سراقين. جيبو جاي ماشي صاحبي. لوتشي بالك وراك انا ولا لا؟ اسمعني فريتها من المرة دي كلها ماش كي تحدش لك، راك تعرف الناس مهابل. اوه اصبر اصبر واقع دولي طوموبيل. بعت لي شوفير. خلاص عليك نجوى واش صرا؟ هضري معايا هضري معايا نجوى واش صرا؟ دومية. كيفاش دومية؟ شكون داوها؟ شحال كانوا؟ دومية. شفتيهم نجوى ولا ما شفتيهمش؟ شحال كانوا؟ ما شفتهمش. شحال كانوا نجوى؟ بالعقل كلمي روحك وهضري معايا. سيد احمد ما شفتهمش، ما على باليش شكون داو بنتي، وعلى خاطرك انت، على خاطرك انت بنتي. خلاص على خاطرك انت. كلمي روحك نجوى. ما كلميش روحي على خاطرك انت وبنتي. انت وبنتي على خاطرك انت. يا بنتي. جبتها المدام البارح. يكثر خيرك، بان ناخذ واحدة. La vidéo اللي راهي تدور شفتها ولا ما شفتهاش؟ شفتو، راني نتبع. هذو نتاع التحت عندنا بزاف عليهم الادله، بصح كي نحكموهم ما يحبوش يهضروا، يخافوا، وزيد يبدلوهم بناس جدد. هكذا ما نقدروش نحكموا المعلمين. صح والطاهر، على ما كنا نحكموا هذاك نقدروا نديروا ضربه كبيره. راهي معاك وماشي معاك. صحيت ولدي. واش صاحبي، ملي تزوجت وليت تفلسف علينا ولا كيف؟ ماكش كاع كيما تاع بكري. يا سيدي انت تفلسف، انا تاني نتفلسف، فهمنا سيدي. على بالي بلي راك فاهمني. انا راني حاسب بلي الخاوه القلعي حابين يحكموا كل شيء وهم ما عندهم ال réseau الكبير. راني خايف من قوة اللي راك تخمم فيهم تنسى الاخرين. ما تقلقش حضرات، غير كيما حكمنا 20 كرتون كاشيات و2 كيلو نتاع كوكايين. يقول لك اللفعه قطع لها راسها تموت. بربي ان شاء الله نحكموهم. OK. الا ما تحتاجنيش تروح حضرات. تفضل. احتراماتي. صح. دير والو، ما دار والو. علاش حرقت لي قلبي هكذا؟ اي انا حكي لكم شيء. سيهان هنا كيف تبيخوه؟ واش الراجل؟ ما علموكش ما تضربش المرأة. جيت يا فوزي، نستنى فيك، هاي صغار يلا. ايوا فوزي بالموسيقى. خويا انا ما درت والو، خليني نروح. اما انا خاطيني. اي صي سيجدني يا عمر، سيجدني. عمر كملت معاهم عمر وحدك وانايا. راني هنا ميا، ميا راني هنا حنونه. درتي cauchemar برك. لا لا، خليتني وتبحرت، كانوا يجروا مورايا. لا لا، بابا وهنا حنونه، وحنا عيطت لك وما جيتش. راني هنا حنونه. ها بابا دائما يكون هنا، واحد ما يجري موراك. غدا تروح ما نشوفكش. بصح الخدمة حنونه، comme d'habitude نروح نفواياجي ونعاود نولي ونجيب لك cadeau، d'accord؟ غدو حبيتك انت توصلني، ما تروحش بابا. d'accord حنونه، غدو انا نوصلك. ها بابا يحبك حنونه. خلاص الوقت دركا. تحب نقعد معاك شوية؟ بابا يحبك، d'accord؟ زعما تعرف عمر، ها؟ وعلى بالك واش صرا؟ جيت تخلط انت في خوه العزيز عليه، اعز انسان عنده، ها؟ لو كان صبرت شوية كنت جبناها لك حتى لعندك كروستك، parce que حنا ما ناكلوش. كي انت كي خوك كي سيادك تاكلوش حق الناس. حكيتوا لي حقي وتخلصوها غالية مع عمي، تخلصوها غالية، تتمناو نموت وما تموتوش، surtout انت. انت تموت كي الحشرة يعفس عليك برجليه. نوض. ما تخافيش، ما حيصرى لك والو هنا. مانيش خايفة، راني عايفة، كلش فايح عندك. ضارب العمرة معيافة شوية، déjà الدار هادي كانت ريح. او اسمع، غير ما تضيعش الوقت، غير بابا قولو بنتك ما بيها والو، خاطركم ما طول نقص في عمرك. هاكي جبت لك poupée. هادي poupée هادي غير رميها. هاكي جبت لك ماكلة كولي. دوك نجيب لك poupée ما خير. نوض انت، نوض انت، نوض، نوض معاه. خويا أنا خطيني، أنت ايش تطلقني؟ نخدم معاك، تحب نخدم معاك؟ نخدم معاك. ها اروح شوف الحفرانه مليحة ولا نزيدوا لها. راني جاي نكمل برك شغلنا. OK. انتي انا نحفروا لك في بلاصة VIP، بلاصة spéciale. راني جاي، وري لي تشوف. تفصاش مليحة هكذا. واش مليحة هذه ما تجي، مش la taille، مش la taille. دوك هذه ما تعرفوش، نوري لكم انايا. زيد احفر لها شوية، هذه ديرها للطفله parce que ديروا لها بلاصة VIP. OK. والسيد احفر له شو حفره ملهيها كبيرة على حسابه. OK c'est bon bro، ماشي. ما نقعدش نعاود لك. سهام، سهام، سهام. سهام، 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 سهام. ماني حكمتك سهام. ها؟ راكي مربوطة. ها؟ وكيما نديرو درك؟ خليني نصدم له خو، نهضروا بسيف. كون هو داها دوك يعيط، ما عنده ما يدير. الا داها زكارة خليني نفريها كيما نعرف. وين تحب تفريها كيما تعرف؟ يا عمر اذا ما راناش في الحبس، la police ما شدين علينا حتى atout، راه خاطرش انا مخبي كلش، انا مكمو في الحالة ماشي انت. تحت الضرب انا نديه، يما اختي ودوكا بنتي. ما انا ماذا بيك ما دير حتى حاجة بلا ما تشاورني، صح؟ بالك من الاول كي دخلنا في ال domaine هذا تعرف les risques تاعو، على بالنا واش فيه. قلت لك شحال من خطره ما تجيبش الدراري ما ديتهاش فيا. واش راك تحوس عمر؟ واش راك تحوس؟ ها؟ حاب تفول عليها ولا حاب تصبرني ولا حاب تهبلني؟ واش راك تحوس؟ انا ما نفولش عليها، نفولش عليها وما تسيش تدور لي الهضرة كل ما نبين لك بلي راك غلط. تعرف ميا شحال نحبها وتعرف لي يدنا ليها واش نقدر ندير له. ما تخلطليش الهضرة. سيدو انت هنا لداخل على بالك بلي هادشي كان قادر يصرى، كيما قادرين نباتو في الحبس. وهادي تاع انت اللي راك ملاقي راك غلط فيها. انا راني مقابل الناس اللي زعف نبلعطو، اللي سال نخلصو، اللي يرفدوه نخلص مواليه، واللي يخمم ينحينا نحيه قبل ما ينحينا. بهادشي اللي رانا شادين. عمر وقيلا ولينا نهضروا بزاف، خلينا نسلكو 100 ومن بعد ساهل. المشاكل تاعنا ماشي وقتهم. سيدي احمد واش كاين؟ واش بها مية يا خو؟ ما تسحق نعاونك خويا قول لي. باش الا نقول لك مبروك عليك لو صرا البارح ولا تفرط فيك. واحد حاب تعاوني، ما تدخلش روحك. نشوف واش كاين دخل نكمل شوية الحالة هاي. البارح كنت تبكي كي الوليه، اليوم راك تفري صوالح كبار. يا نهدر ما يخم كان خبيتنا. سيد احمد يا وليدي روح شوف la police، انا وجه ربي قلبي راه محروق على الطفلة، يماها راهي راح تموت. روح la police يجيبوا لها لك ويجيبوا اللي سرقوها. انا وجه ربي اسمعني يا وليدي. صح كنتو قادرين تعيطوا la police. تقريتك واقيلا شريتها بالك. نجوا وراي الفوق. سيدو يا خو خليني نروح ندور récupérer طفله، خليني نفريها اليوم. برك نتخمم على صوالحك ماشي وقتها عمر. مشيت psychopathe كون صدم تكون عنده يقتلها. واش تقول لي؟ ورايح نجري موراك في الغابة، ها؟ وانت بهذا البالطو تباني هكاك في الشجرة، مور الشجرة زعما مخبية. ها ربي كتب لك حياة جديدة. ها اليوم راح تتزوجي بالزش، اليوم راح تولي زشة، راح تولي ملكة الزوشوش. Normalement كي فرحانة، normalement ماشي زعما ولا كي تبكي، مانيش فاهم انا علاش تبكي. عباك معناتها تزوجي بالزش، حياة جديدة. اسمع كنت نتكرر، ما غاديش تشري الفلو تاعي. قول واش بيتوني للشر، راني في ال risque نضيع هكايا. شنو هاد الحالة؟ كنت على بالي بلي ما تريزيستيش. اسمع روح رجع هادوك فردوس، ما تسيبهاش دير حالة. ما تدخلش روحك، التهاب صوالحك. انت هكدايا غير نجيبو الصغير لهنايا تجيك هاد الحالة. المهم تنساها كيما الاخرين، سيد قلنا على يومين ونشوفو كيفاش نديرو. ما كاش اللي يحكم فيا، هو يقول اللي يقول وانا ندير واش نحب. انت بابا عرفتو شكون؟ من وقتاش وليت نستعرف انا بالغاشي؟ ها؟ دينا حاجة تبقى لينا. الو يا حسين، اسمع حنا على الطوموبيل، انا بعثت لك شكون يعسها، انت قلت لهم يوصلوني. ما كانش لازم عليك تخليها تما. هاي مليحة، هاي مليحة الطفلة، حطيناها في اللوكس، جبنا لها حتى ال poupée. شوف بيبي، حنا نشدوها يومين، باقي يومين تخلص الدوب ديال حسابك. السمانه الجاية داخل حين سلعه، تعرف كثر المهابل لازم دواء. خاصني بالراحة في الطريق. علاش تحكي لي بعد ما نشوف الطفلة؟ أنا وقعدي معايا. ما زيدش عليك سيد احمد، بس عمر عنده الحق، لازم ما نضيعوش الوقت. نصدمو لهم ما نصيبوهاش عنده. على بالي بلي الطيوان هو اللي دارها، وعلى بالي بلي ما نقدروش نولو اللور. هو ماشي اليوم غدوة نفروها معاه. دوكا نسحق 100، لازم نسلك بنتي دريس بعد ساهل. Normalement مرتو troisième عندها اختها تسكن معنا في الحومه. الا حبيت نشوف مع زهره تروح تقرا عجنه وخلاص. مليحة، وعلاش لا لا؟ ونقدروا نقصوا الشكل انا فيها، وعلاش لا لا؟ بلا ما نظنش يقدر يقتلها، خايف تصرى غلطة. تعرفها مية شوية واعرة خفيفة، جاوب. خايف تسيد تهرب وكلاب تاع الطيواني على فم هابل. خايف تصرى غلطة دريس. راني في الطوموبيل، بس حقيقتني ولا عيط. واش خممت خو؟ جاب ربي عندك الحق. إذا صدمنا له لازم نلعبو خفيف. اليومين هادو مازال العسل شوية، بصح ماشي حاجة. نقص هو ما راهوش خايف، صو ما حبش يبين لنا اللعب. وكان جا طايوان هذا تاع الصح ما يخليهاش عنده، ولا تاع الخرطي اللي حاجة اخرى. الناس كاع ولا تفهم. واش هو محيرني؟ سيد ما عندوش réseau كبير، عمرو ما طاح، الحكومة ما حكم عليه حتى atout. فهمني بك عمر علاش حب يدير الغلطة هادي درك؟ نفهمك، هو حب يفونجي، ماهوش يشوف عقله ماهوش عنده. بصح يعرف الكود، فاميليا ما تمش، ماهوش دار دوكا. واش خاسرنا غير حنا وخاسر جماعة كاع. علاش لامين ما جاش للدار وضرب يما اختي؟ بلع. ايا موح ولا يفهم les affaires كبار ويخلط. نفهم معاه كيفاش؟ نهدر. بلع. من برا نبانو حنا نحكمو، بصح الناس قاعد تطلع الجنان تاعنا normal. يا خو الصور تاع الخو في العرب يريب كلش. دراهم يعاودو يبنوه. والله ما تحشمي، رانا في مصيبة، الطفلة راح تضيع منا وانت راكي لاتيا بالغرام. لو كان يسمعوا خوتك يدفنوا كي انت كي هو. انا نقول ولادك لي ما نخرجوا، انا سي نعرف نسقسي سيد كاش ما كاين جديد ولا كاش ما يقول لي، parce que هو لو معاهم انت اعطي برك السبه باش تنحيه من حياتي. عندك حياتك التهي بيها، رانا في المشاكل. انت وموح خرجتوا لباباكم تحبوا الميزيريه، غير سيد احمد اللي خرج ليا. كي كنت صغيرة كنت نتمنى نعيش هاد العيشة، انت ما تعرفيش تعيشي، سيد احمد يعرف يعيش. علمنا كي تاكله، كي تاكله على دوك الزوج سرديله كي تقري بيهم، ولا راكي تاكل على هذاك اللي يجيبو فارغ، لو كان ينحوا له الطوموبيل يروح يطلب. علم مشاكل معوله قولي لي. ماشي انا اللي واعرة باش تفهموني، ماشي اللي جات نحس روحي معاه à l'aise، parce que ماشي ما كاش غير درهم في هاد الدنيا. تسوفريتي في حياتك بصح ولا ما تعلمتي الرحمة. ما تطوليش الهضرة معايا، شوفي مانيش مليحة اليوم غير سكتي. إدريس. Oui زهرة. مازال رقدتيه؟ Ça va ça va. اسمعي حبيت نسقسيك، هذيك فردوس زوجة خو مروان مازال عندك contact تاعها؟ ودي نسحق numéro تاع اختها. واش من الزواج انت ما هبلتي؟ يا ودي اختها جات l'institut تاع يما سيد احمد، نسات الخاتم تاعها طاح لها، ما باليش باش رجعوا لها. لا لا جوزي لي يما جوزي. OK. ماما هاكي إلياس حب يهضر معاك. الو. الو. عسلامة وليدي، واش راك؟ ماشي ما ça va. درك وانا نخمم فيك سبحان الله. اسمعني، درت الدولمة بالقرنون، قرنون خليته الكامل ليك. صحيتي. رد بالك تطلع لبيتك بلا ما تتعشى. حبيت نطلب منك سماح. راك مسامح يا وليدي، والله راك مسامح، وداي دعاوي الخير دنيا واخره ان شاء الله. على بالي هاد الايام مانيش كاع ندخل بكري، مانيش نتشوفو كاع. سيدي احمد، سيدي احمد، ها نجوى. ارواح بيا سيدي، هادو اللي خطفوا بنتي، هادو اللي خطفوا بنتي. فيلم تاع امي، فيلم تاع امي. دقيقة يمك. الو الو. فيلم تاع امي، فيلم تاع امي. مش عارفة يزيدوا يغلطوا ما فهمت القراية. عرفتهم، نعرف اللي يعرفوا. صحتك حبيبي. الله يحفظك خايف البلوز. ها بنا اخا يزا. الله يحفظك خايف يا حبيبي. صح. خاص قارورة إترا ونص 130 دينار فقط. والآن بريل antibactérien الجديد يقضي أيضا على أصعب الدهون. حفاظة مولفيكس الجديدة مستوحاة من حضن الأم، مصممة باش تحافظ على راحة طفلك.